هل تساءلت يوما عن رحلة الحيوانات المنوية في رحم المرأة؟ من أين تبدأ وأين تنتهي؟ إليك تفاصيل هذه الرحلة. ولكن قبل البدء لا تنسى الضغط على زر اللايك والاشتراك في قناتنا الرسمية وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم منا جديد الفيديوهات. من أجل مقابلة الحيوانات المنوية بالبويضة يجب أن تذهب الحيوانات المنوية بشكل غير متوقع في رحلة مليئة بالمشقات، فالأمر ليس بتلك السهولة كما تتوقعون. فأثناء عملية الجماع يتم قذف ما يقارب من 400 مليون حيوان منوي، ومع هذا الكم الهائل من الحيوانات المنوية فإن الفائز الوحيد في هذه الرحلة هو الأقوى والأسرع. الحيوان المنوي يتكون من جزئين أساسيين. الجزء الأول الرأس، ويتكون الرأس من مواد وراثية تدعى الكروموسومات، والتي هي المسؤولة بشكل أساسي عن نقل خصائص محددة للفرد مثل لون العينين والشعر والجلد وغيرها من الصفات الوراثية الأخرى. الجزء الثاني وهو الذيل. يحتوي ذيل الحيوانات المنوية على الميتوكوندريا، والتي تكسب الحيوان المنوي الطاقة اللازمة للحركة، فهي بمثابة الوقود بالنسبة للحيوان المنوي، والتي بدونها لن يستطيع الحركة. يحتاج ذيل الحيوانات المنوية التحرك حوالي 1000 مرة لقطع مسافة قدرها 1 سنتيمتر، علما بأن المسافة التي تقطعها الحيوانات المنوية للوصول للبويضة تقدر ب 18 سنتيمتر، أي أن الحيوانات المنوية لكي تصل للبويضة يجب عليها أن تحرك ذيولها حوالي 18,000 مرة. في العادة يكون عنق الرحم مغلقا بإحكام، لكن في فترة الإباضة عند المرأة يكون مفتوحا لعدة أيام، وتستمر الحيوانات المنوية في السباحة نحو عنق الرحم، وعندما تدخل عنق الرحم تكون هذه فرصتهم للوصول للبويضة. ولكن يجب على الحيوانات المنوية التغلب على التحديات التي سوف تواجهها. عنق الرحم مليء بالمخاط، ويمكن للحيوانات المنوية أن تتغلب على هذا المخاط إذا حركت ذيولها بسرعة كبيرة. تستمر الحيوانات المنوية في السباحة نحو عنق الرحم، ولكن الملايين منهم سيموتون أثناء خروجهم من المخاط الموجود في عنق الرحم، وهذا هو التحدي الأول للحيوانات المنوية. ولكن الأمر لم ينتهي عند تلك النقطة، فهناك تحد أكبر من التحدي الأول، إنها خلايا الدم البيضاء. خلايا الدم البيضاء لدى المرأة تهاجم الحيوانات المنوية من كل اتجاه. إنها تبتلع وتقتل أكبر عدد ممكن من الحيوانات المنوية، معتبرة أنهم غزاة غير مرغوب فيهم، لأنهم أجسام غريبة بالنسبة للمرأة. يموت في هذه الرحلة عدد ليس بالقليل من الحيوانات المنوية، ولكن تستمر الحيوانات المنوية الناجية في السباحة نحو هدفها. أثناء رحلة الحيوانات المنوية تجد مفترق طرق يمينا ويسارا، يحدد الاختيار الفوري مصير الحيوانات المنوية، فهذه الطرق تؤدي إلى قناتي فالوب، ولكن البويضة توجد في قناة واحدة منهم. لذا فإن الحيوانات المنوية التي تتجه إلى قناة فالوب التي لا توجد بها البويضة فإنهم حتما سيهلكون. هذه هي قناة فالوب التي تنتظر البويضة الحيوانات المنوية فيها. يبدو لكم أن التحديات التي تواجه الحيوانات المنوية قد انتهت هنا، ولكن العكس هو الصحيح، فالأهداب الكثيفة لقناة فالوب تعيق الحيوانات المنوية المتحركة، ولكن لحسن الحظ أن هناك أهداب صغيرة جدا تدفع البويضة للرحم، وذلك لمقابلة الحيوانات المنوية. إنها بمثابة مساعدة تقدمها البويضة للحيوانات المنوية من أجل الوصول لهدفها. وبعد طول انتظار ظهرت البويضة ووصلت الحيوانات المنوية لوجهتها، ولكن بضع عشرات من أصل 400 مليون حيوان منوي هم الذين قد نجوا في هذه الرحلة. يبدو لكم أن التحديات قد انتهت هنا، ولكن يأتي هنا التحدي الأصعب. تسبح الحيوانات المنوية الناجية حول البويضة وتسعى جاهدة إلى تغصيبها. تتدحرج البويضة من اليسار إلى اليمين بسبب طاقة الحيوانات المنوية القوية. هذا هو البطل الوحيد الذي سينجح في اختراق البويضة. إنه يدير ذيله مثل المثقاب لدفع رأسه في المنطقة الشفافة للبويضة.
وأخيرا أصبح هذا الحيوان المنوي في غشاء البويضة، ويكون هو الفائز الوحيد في هذه الرحلة المميتة. وفي تلك اللحظة يتغير السطح الخارجي لهذه البويضة حتى تمنع الحيوانات المنوية الأخرى من الدخول إليها. ثم بعد ذلك تغادر البويضة قناة فالوب متجهة إلى الرحم لتغرس فيه وتواصل الانقسام. تذكر أنك كنت الفائز الوحيد من بين ملايين الحيوانات المنوية، ومررت بكل هذه التحديات حتى تخرج إلى هذه الحياة. فسبحان الله العظيم.